السلام عليكم. في هذه الحلقة غادي نشوفوا la déterminisation ديال un automate non déterministe، يعني غادي نحولوا واحد l'automate non déterministe ل un automate déterministe. خاصكم تعرفوا automate non déterministe من كاين جوج ديال les cas. كاين un automate déterministe اللي فيه epsilon transitions، اللي هو هذا، les transitions ديالو كاين منهم كاين des epsilon، هذا non déterministe avec epsilon transitions. وكاين automate non déterministe sans epsilon transitions، هو اللي فيه في مثلا كاين des états اللي فيهم واحد l'alphabet كيتعاود جوج مرات. بحال دابا هنا بالنسبة l'état zéro كاين A كيدينا لواحد، وفي نفس الوقت A كيدينا ل zéro، donc هذا non déterministe. وكاين مثال اخر هنايا، l'état واحد ب l'alphabet A كتدينا لجوج، l'état جوج، وب alphabet A كتدينا l'état واحد، يعني هذا non déterministe. خصنا نرجعو déterministe، يعني chaque état من هاد les états اللي كاينين هنايا يديوني ل un seul بواحد l'alphabet يديوني يكون ما يكونش معاود، فهمتي؟ ما يكونش واحد l'alphabet كيدي لجوج ديال les états. Donc غادي هذا نيت التمرين غادي نخدمو. اول حاجة كنديرو كنرسمو واحد الجدول. هنا كنحطو كاع les alphabets اللي ممكن يكونوا. في هاد الحالة عندنا غير A و B، وكنبداو بهادي. المهم اللي خصكم تعرفوا هو ان هاد l'état اللي في هاد السامة كتجي من، المهم جاي بوحدها من اليسار، كتسمى état initial. L'état final هي ديك اللي فيها جوج دوارات. في هاد الحالة عندنا هي l'état جوج. Donc كنبداو ب l'état initial، مثلا كنسميوها A، A كتساوي l'état zéro. شنو كنقول؟ شنو كنديرو؟ كنشوفو zéro ب A، ب l'alphabet A فين غادي تدينا. هنا عندنا zéro ب l'alphabet A كتدينا soit لواحد soit ل zéro. Donc غادي نحلو واحد l'accolade، كنديرو soit zéro soit واحد. Donc هادو هما الحالات اللي كاينين، كاين غير soit واحد soit zéro. و l'état zéro عاوتاني B باش فين كتدينا؟ الا شو B غادي تدينا ل zéro، ما كتديناش لواحد، كتدي غير zéro بوحدها. Donc كنديرو غير zéro. Donc خرجونا جوج ديال les états، كاين zéro un وكاين zéro. بالنسبة ل zéro déjà traitيناه هنايا، donc خصنا نtraitيو هادي اللي تزادت، غنسميو مثلا B اللي هي zéro وواحد. نديرو نفس الحاجة، غناخدو zéro، غنبداو ب zéro هي الأولى. Zéro ب A فين كتدينا؟ هادي déjà درناها، غتدينا soit zéro soit واحد، هي هاديك غنعاودو نحطو هنايا. دابا كندوزو لواحد، واحد ب A فين تقدر تدينا؟ واحد ب A تقدر تدينا لجوج أولا تقدر تدينا لواحد، حيت هنا عندنا A واحد déjà كاينة، donc جوج اللي غتزاد لينا هنايا. ندوزو ل B، zéro ب B déjà درناها، غتدينا غير zéro، ها هي هادي كنقلوها هنايا. واحد ب B فين غتدينا؟ غتدينا لواحد، ها هي B غتدينا لواحد، donc كتزاد هنا واحد. بالنسبة ل zéro واحد، هاد l'état zéro واحد déjà traitيناها هنايا، ولكن زدتينا واحد l'état جديدة هي zéro un deux، نسميو مثلا C ونtraitيوها حتى هي zéro واحد جوج. نفس الحاجة عاوتاني zéro، باش ما نعاودوش الخدمة. ها انت بالنسبة ل zéro واحد déjà traitيناها، donc ب A غادي تدينا zéro واحد جوج، هادي غنعاودو نcopيو هنايا حيت déjà traitينا zéro واحد ب A كتدينا لهادشي، غيتزادنا غير جوج. بالنسبة لجوج غادي نقولو جوج ب A فين كتدينا؟ كتدينا لجوج، وجوج déjà كاينة، donc صافي ما نكتبوهاش ما نعاودوهاش. بالنسبة ل B zéro واحد ب B كيدينا ل zéro واحد. غنشوفو دابا الجوج اللي زايدة هنايا، جوج ب B فين كتدينا؟ كتدينا لجوج، ما كايناش هنا، donc غنزيدوها. Donc عندنا هاد les états zéro واحد جوج zéro واحد جوج déjà traitيناهم، donc سالينا ال traitement ديال ال tableau. Donc اش غنديرو دابا؟ غادي نشوفو دابا ولاو عندنا 3 états، كاين A و B و C. A فيها zéro، B فيها zéro واحد، و C فيها zéro واحد جوج. L'état initial هي ديما zéro، حيت عندنا état initial هنا هي zéro، donc ديما هي zéro هنايا. ولكن بالنسبة l'état final خصنا ناخدو، حيت كان عندنا قبل l'état final هي جوج، donc l'état final في هاد الحالة الثانية في ال résultat ديال déterminisation هو كاع les états جداد اللي فيهم l'état deux. هنا في هاد الحالة عندنا غير وحدة، C بوحدة اللي فيها جوج، الاخرين ما فيهمش، donc C بوحدة هي l'état final. Donc اش غادي نديرو؟ ماشي. غادي نرسمو état initial هي A، وغنرسمو B، وغنرسمو C، حيت هي état final غادي ندورو على جوج مرات. دابا غادي نبداو بالطابلو، غادي نخدمو A اللي هي هادي ب l'alphabet A. فين غتدينا؟ غتدينا 0 1، و 0 1 راه هو B. ها انت A باش غادي A فين غادي تدينا؟ غادي تدينا 0 1، و 0 1 راه هي B. Donc A غتدينا ل B، petit a. Grand A B فين غتدينا؟ تدينا 0، و 0 راه هي A. Donc غادي تدينا نفسها B. دابا ندوزو ل B. B petit a غادي تدينا 0 1 2، و 0 1 2 هي C. يعني من B حتى C غادي تدينا petit a. و petit b، grand B غادي تدينا petit b 0 1، 0 1 هي grand B. Donc تدينا نفسها B. ندوزو C. C petit a غادي تدينا 0 1 2، 0 1 2 هي C. Donc تدينا نفسها ب a، petit a. و C petit b غادي تدينا عاوتاني ل C، 0 1 2 هي C. Donc ب A و B هنا، A virgule B كتعني ان C كتدينا C ب A و B. Donc هنا نكونو سالينا. دابا غتشوفوا باللي اي état من les états اللي كاينين هنايا كلهم ما حتى وحده فيهم ما فيها شي alphabet كيتعاود. مثلا grand A فيها غير A B، هادي فيها A B، هادي فيها A B، يعني ما كاينش A معاود ولا B معاود. Donc هادي هي déterminisation ديال هاد l'automate non déterministe. Déterminisation ديالو هي هادي. شكرا على تبعكم، الى الحلقه الجايه ان شاء الله.